اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. صلوا على النبي يا جماعه. وعاملين ايه؟ انا لسه دلوقتي مخلصه معاكم فيديو روتين لم السجاد وكده. اللي ما شافش الفيديو يروح جري يتفرج عليه، حلو جدا ومتعب جدا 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 جدا. بس كده، انا ما حبيتش اطول عليكم الفيديو، فعلشان كده عملت فيديو تاني اطبخ فيه وكده. فبس تعالوا بقى نعمل مع بعض كده. ومين بقى اللي بتمشي ورا كلام ولادها؟ يعني مثلا انا بسأل محمد ابني ايه رأيك اطبخ ايه النهارده، يقول لي مثلا كذا، اعمله اللي هو قال عليه، لان انا بكون محتاره. لان لو سألت باباهم اطبخ ايه النهارده، الرد المعتاد للرجاله اي حاجه الرد المعتاد. فبس كده بقى، تعالوا عشان ما اطولش عليكم، وكمان عشان انا مستعجله عشان الغدا وكده. فتعالوا نبدا بقى. وهوبا بقى وتعالوا بقى كده. كنت هنا فرمت الطماطم كده في الخلاط زي ما انتوا شايفين، وبصفيها. ودي حلة كده فاضية مفيش فيها اي حاجة خالص، بصفي فيها بس كده الطماطم. وطبعا كنت مجهزة الرز والعدس والمكرونة جنبي. وكمان علبة كده كنت حاطة فيها برضو الدقة، هعملها برضو معاكم. آه بس كده. ودلوقتي بقى بحط كده نص معلقة كمون، وكمان نص معلقة كزبرة ناشفة، ونص معلقة من الفلفل الأسمر، وملح وخل برضو. واللي انا بحطه في الصلصة بحطه في العلبة بتاعة الدقة، لان انا بعمل الدقة باردة وبتبقى حلوة جدا. وبحط كمان خل هنا وهنا اهو زي ما انتوا شايفين. والدقة بقى بحط لها نص ليمونة. تمام. وبرضو بحط توم، يعني بحط نص معلقة فلفل اسمر، نص كمون، نص كزبرة ناشفة، نص ملح وخل ده للصلصة، وتوم. وبزود بقى انا عصرة ليمونة كده في الدقة، يعني هي نفس كل حاجة، بس بزود بقى ايه عصرة الليمون في الدقة بس زي ما انتوا شايفين كده اهو. وبرجها جامد كده واسيبها بقى على جنب. وزي ما انتوا شايفين الشعرية بقى اتحمرت، نزلت كده بالعدس وقلبته كده بقى مع بعض، وسبتهم مع بعض كده 5 دقايق يغلوا. اول ما يغلوا بقى مع بعض زي ما انتوا شايفين كده، بنزل بالرز بقى كده على طول، واقلبه بقى كده التقليبه الحلوه، واظبط ميتي. صدقيني لو جربت طريقه العدس مع الشعريه مع الرز دي هتدمنيها، من حلاوتها كده هتدمنيها. دلوقتي بقى كده هحط الملح، وهحط كمان نص معلقه فلفل اسمر، ونص معلقه كمون. تمام اهو ده فلفل اسمر، وانا حطيت الكمون زي ما انتوا شفتم. وبغطي بقى كده وبسيبه بقى يتردد وكده. ودي المية وده الزيت. وتعالوا بينا ده كده بقطع بقى البصل. انا بقسم البصل على 4 وبقطعها كده ترانشات. تمام. بس ما يكونش سمكها تخين وما يكونش سمكها رفيع قوي. بس كده. واقطع بقى البصل كده اهو. صلوا على النبي يا جماعة، اللي وصل معايا لحد هنا يصلي على النبي. وما تنسوش اللايك، ها ما تنسوش اللايك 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 اللايك. بس كده. والبصلة هعصر عليها بقى كده ليمونة. زي ما انتوا هتشوفوا دلوقتي كده معايا. دي كده نص ليمونة عصرتها على البصلة الواحدة. و بفركها بقى كده فيها. ممكن كمان تحطي ربع معلقة ملح، وممكن ما تحطيش يعني عادي. هي كده كده الليمون هيديها مزازة كده حلوة للبصلة. ودلوقتي بقى كده هحط كمان عليها معلقة من الدقيق ومعلقة من النشا. تمام. النشا والدقيق بيخلوها طرية، يعني البصل بيكون طري وفي نفس الوقت مقرمش كده من بره، بيكون حلو جدا. والزيت بقى كان سخن كده حطيته، وطبعا عمل تش تش كده زي ما انتوا عارفين، بس طبعا الصوت مش طالع في الفيديو. والحلة التانية اللي هسلق فيها بقى كده المكرونة. دلوقتي بقى وبعد كده ما كنتش طافت المواعين التانية، ما عادش كده غير الدورة زي ما انتوا شايفين معايا. وبصوا بقى علشان ما يتراكمش معاكم مواعين كتير كده بعد الغدا. انت لما تكوني واقفة ايدك في المواعين وفي نفس الوقت برضو بتطبخي، هتيجي تبصي كده تلاقي ان مفيش غير مواعين الغدا بس، وتقعدي ترتاحي بقى. زي ما انتوا شايفين برضو انا ايدي كده في المواعين وعيني على البوتاجاز. بس كده. صلوا على النبي، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله.
بس كده غسلت بقى الحوض اهو. وتعالوا بقى كده، طلعت هنا كده البصل، والزيت بتاع البصل ده انا مش برميه، بحط منه كده نص على الصلصة، شايفين الطشة، وكمان بحط النص التاني على الرز. ودي شطة كده كنت حاطة هنا في الطاسة الصغنطوطة دي معلقتين من الزيت وربع معلقة صغيرة من الشطة، بس دي شطة سوداني يا جماعة، فبتكون حارة نار، يعني لو شطة عادية حطي منها نص معلقة مثلا. ونزلت عليها بقى كده بشوية من الصلصة. وهنا بقى خلاص كنت خلصت، وكمان هحط هنا معلقتين زيت على المكرونة، بتكون كده الواحدة بوحدتها مش ماسكة بعضها ولا اي حاجة. وجبت بقى كده طبق احط في الرز، زي ما انتم شايفين الرز كده بوريكم ان هو مفلفل ما شاء الله حلو جدا. انا عملت قبل كده معاكم الكشري المصري على القناة، لكن كان بطريقة تانية. لو انت بقى متجوزة جديد فركزي معايا علشان الحاجات دي هتنفعك، ولو انت بنوتة لسه عند ماما وبابا قومي يلا بسرعة اطبخولهم الاكلة دي وهتعجبهم جدا. وبصي روقي كده عليهم، يعني ما تكسليش كده وتتكلي على ماما في كل حاجة. فقومي يا حبيبتي، قومي يا حبيبتي، بطلي كسل. بس كده بعد بقى ما حطيت كده المكرونة على الرز، نزلت كمان بشوية من الصلصة اللي عملناها مع بعض، وكمان هحط شوية من البصل. والبصل يا جماعة انا بعمله يعني يوم الكشري ده بتكون هي خلاص الغدا وخلاص، مش بسيب منه لتاني يوم او حاجة، فعلشان كده البصل بعمله يومها. ولان انت لو عملتي كمية، يعني انت لو عملتي كمية عملتي كمية من البصل تاني يوم هيكون طرى معاكي تمام. انا قلت برضه اقولك عشان تكوني عارفة. وهنا بقى كده بوريكم طبق الكشري، وبحط كده بقى عليه شوية من الدقة والشطة دي نار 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 يا جماعة. وتعالوا بقى كده، دي بطيخة. خمنوا بقى كده البطيخة دي بقى حمرا ولا قرعة من قبل ما افتحها، خمنوا كده واكتبوا لي تحت في التعليقات انتوا خمنتوا هي حمرا ولا قرعة. يلا بقى كده هجيب سكينة كبيرة وعشان نفتحها مع بعض، وهوب بقى يلا نفتح البطيخة. جبت بقى كده السكينة الكبيرة اهو، لان ما شاء الله البطيخة كانت كبيرة ما شاء الله. ودلوقتي بقى بفتحها معاكم وواقفة كده افكر اقول يا ترى انت حمرا ولا قرعة، يا ترى انت حمرا ولا قرعة. فخمنوا بقى كده معايا، هي طلعت حمرا ولا طلعت قرعة؟ للأسف الشديد يعني. فانتوا خمنوا معايا واكتبوا لي تحت بقى كده في التعليقات. ويلا بقى كده بسم الله بسم الله بسم الله، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، حمار وحلاوة ما شاء الله. ساعة ما شفتها كده ولما فتحتها ما صدقتش، انا كان عندي اعتقاد يعني ان هي هتكون مش حمرا بصراحة كده، ما كنتش مصدقه انها هتطلع بالحلاوه والجمال دي. بس كده وكده بقى نكون وصلنا لنهايه الفيديو. مين بقى وصل معايا لنهايه الفيديو وبيتفرج عليا ولسه ما اشتركش في القناه، اتمنى تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا اي حاجه انا بنزلها، وتكتبوا لي تعليق تحت في التعليقات. انا يا جماعه بقرا كل التعليقات وبرد عليها في فيديو. وتدوسوا لايك للفيديو. وبس كده، مع السلامه.